كل عيد هو لمة الحباب والصحاب ومناسبة للهنا والسرور. سلوكنا وتصرفاتنا كيخليوها في النهار يخصك الآخر. رمي عشوائي النفايات من بعد الذبح الأضحية، مجاري واد الحار مخنوقة بالبقايا والمخلفات. هذا الشيء كامل كيأثر على بيئتنا، صحتنا وصحة وليداتنا، وكيضيع جمالية مدينتنا. الحل ديال هذا الشيء موجود بين يديك ويديا. نجمعوا مخلفات ديالنا في أكياس كبيرة ونوضعوها في أماكن مخصصة لها، خصوصا اللي هي درجة الحرارة. وأهم حاجة نضفوا أماكن الذبح من بعد ما نساليو. حنا وانتوما قادرين نقيو بلادنا الزينة، ولادنا يفرحوا بالعيد بالصحة والعافية ديما. فرحة عيدنا تكمل بنظافة بيئتنا.